قولي لها الفيديو. السلام عليكم ولاد الحاج، ça va بخير؟ كنتمنى كاملين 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 تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في الحلقة الثانية ولا ال part الثانية من سلسلة الكوليسه اللي درناها مع ال artiste سمون بوكبون اللي معنا. فكنتمنى تكون عجباتكم الحلقة الاولى، كنتمنى تكون عجباتكم. الا عجبكم plan تاو ديروا like لعيبات لتحت. نتمنى هاد البساطة وهاد عدم التصنع اللي كنديرو لكم كيعجبكم، حيت حنا دراري كنخلقوها، كنحاولوا نوصلوا، ما كاينش شي حاجة زعما حنا كنحطوا قدامنا اللعيبات كنشعلوا كنخراو بالضحك. zéro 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 تصنع، zéro script، zéro حتى شي حاجه، zéro كلشي الدراري. كمل. ف let's get start، let's نبداو الحلقة الثانية ديالنا. قول لي داك الفيسبوك اللي صاوبتي ليا واش داير ليا ذكر ولا داير ليا نتوى؟ اصاحبي راه ملي فتحته في الصباح يلاه فقت من النعاس صيفط ليا واحد قال لي هلا هلا، قال لي بيديات طيزني نيكني. الصباح انا يلاه فقت اصاحبي، يلاه فطرت اصاحبي، انا خصني شغلي، صيفط لي واحد قال لي طيزي منفوخ، خربق لي شي حاجة في ال paramètres، الله يخلي شي قزيه في ال paramètres. واحد الحاجة خويا مصطفى لاحظت فيك، هو انت كاع les social media ديالك دير فيهم انت، علاش تبغى تسحب من الدراري كتدخلهم باللي ديك اللعيبة راك ما كنتش دخلنا في مطار، انا ما كاينش هادشي ولا نساوي بالصحة صاحبي. نضحكوا مع الدراري، هو كيدير داك غير معروف كيطلعوا لي داك وانت كيدير. ولا لا طالق والله حتى طالق والله تشوف عينك هذا خويا. هز اخويا رجليك هنا دورة. دورة خلاص. رجليك هنا هز الاخرى. بغيت قال لي دورها ودورها، عرفنا صح خاصك تكون smart ياك. قلت لك قلت لك هذا هو. ايوا انت داير طارق عاوتاني، هو اللي قال لي دور ودور، عرفت خونا صح بار في راسكم، فهمتيني الدراري. spécial هو في هادشي. وان شاء الله الفيديو اللي مور هذا غيكون فيديو على كيفاش طيح الدريه، قريات وضح كيفاش طيح الدريه، ومعنا الخبير في اي حاجة سميتها السكسيولوجيا sûr. المهم دوك العلم وداك الشيء خبير في هذا السيد. مشينا فيها مشينا فيها مشينا فيها هذه شد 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 عليها احنا احنا ولد عمي قلبي خرج. خويا الحلوف راه قال لك حرام تاكلو ياك، وحرام حتى تعدى عليه، ماشي حلال تعدى عليه مسكين حلوف عايش تتابع واحد واو ولد عمي. هذا هو ال fonds de commerce ديالي. انا الا ضعافيت ولات فيا واحد 80 كيلو ولا 90 كيلو ما بقيتش ال big، مشى ليا كلشي في المشكل هو بانه خاصني اول حاجة بعدا ننصحك تمشي دير des cours في l'anglais. حتى دوك اللي كتسحبوا ال big راه هي كبير، هي غليظ، حيت ال big هي كبير. هي كبير زعما. الصلعه تزنق من صلعته ودموش. غير بالرجول بالرجول دراري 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 حبسوا علينا الضحك. دابا غنعطيو واحد افاده عزيزه ليا، مرة مرة ندوزو لكم وسط الضحك ندوز لكم شي لعيب. big الدراري كتعني هي كبير، وغليظ هي fat، فهمتي؟ دابا هو كيحسب ليه داك الصلاع الاسطورة اللي ما مثقف شوية في ال English، حنا مثقفين في سي نقول شي لعيب. c'est vrai oui. ب l'anglais. Understand. Understand. فالدراري خونا ما مثقفش في ال English، كاع يحسب ليه big هي غلاي، فهمتي؟ big الدراري كتعني كبير كبير، و fat كبير fat كتعني غلاي، فهمتيني؟ حاجة دون big الدراري من اقوى des rappeurs اللي كيعجبوني كذا. واخا مابقاش كيراب. عرفتي عزيز عليه الكبير. كيفاش؟ قلت لك اكتئاب، تيتلفتي انت غوت عليك باك يا اكتئاب. حق الله واحد المرة الوالد كنت سارح في الخرفان هنا في البلاد، طلقتهم في الزرع بحال هكا، وعيط لي قال لي خالي تعال وليدي، نقول لك تعال، الحق تعدى ويهزو على بوردو ويتكى عليا القرن وضربني وضربني طيحني ما عرفني واش حي ولا ميت، ومشى يهضر في التليفون. الو بعز اخويا كمل ليا فنخليناها. خويا خالد واحد ال message بغيت نصيفطو لك، message envoyé. خويا خالد بضربك القرن خاصك تحمد الله وتشكره، حيتاش كان خاصو يخشي لك فيه. قول شنو ويطا. بزاف. قول شنو ويطا خالد ماشي لي. وخالد وليد عندك النهار. مش نقول لك انا ما نحبش نسب لك امك، اما برجولية انا نصب ورم العظيم امك. يلا دابا هذاك والله حتى حنا شوية بالله نحس براسي شوية. جبت لك العراس. شرب بزاف. شنو اللي معيط لك؟ سميتو عوا. عوا. والله الا بتقى في الدراري، قلت لكم artiste، قلت لكم artiste غني عن التعريف. تعرف عوا؟ انت تعرف عوا؟ يلا وعرف عوا. هي مالك شنو كيحسب لك راسك؟ بالميدوات خونا شنو كيحسب لك راسك دابا مصطفى؟ اللي قلت لك انت شنو كيحسب لك من راسك؟ مقود، تايق في راسك، واعر، ناضي، legend، اسطورة. كاين واحد مني وواحد اخر هو صاحبك، حنا جوج اخويا، حنا كنشكروا قول شي حاجة. ما نخوش عوا هو اللي كاين الدراري. راه انت اللي كاين، راه انت اللي كاين اخويا. العوا راه واعر. صافي هذا يلا صقوا علينا، هذا صرا علينا ونكتبوا لكم. يلا تدهسر يلا راه ما كنتفاهمش، راه قبيح حقا. شنو كيحسبك راسك؟ قبيح، قبيح واعر. انا مقود، beau gosse، مقود. اجي توين شاد داكشي ما محسنش. راه حنا حيت غويت ليه السطور. beau gosse، ابقى ديما نقول لكم beau gosse، beau gosse، وديما beau gosse، وعلى الموت beau gosse. ها beau gosse، ها انا غادي بحالي وابقى ديما عايش. بغينا خويا نقولوا عليه شي حاجة فني وكيجيبوا الفني لهاد الدار. والله تيجي بالله الشينوات على الشينوات الاسطورة الدراري اخويا، راه يقدر يجيك بشي عاود يوقف لك قدام الدار. احسن artiste هذا شنو واش كيدير؟ احسن فنان، احسن YouTuber، احسن Facebooker، احسن Instagrammer. هو خويا الشينوي. شوف خونا الشينوي مقود، كيهز الحمير، كيهز كلشي، قلب ما بغا ولا دار. حاسب بحال الشينوي انا بغيت يهز عشيري زعما ما تفهمش غلط، يهز عوا بيجي. المهم خويا الشينوي احسن واحد بالرب. قالت لي شنو ال type ديالك؟ شنو هو ال type؟ عرفت ال type شكون؟ ال type هي ديك الانسان اللي غتكمل معاك حياتك. ال type شكون يعني ال type؟ كلمة type بالعربية فورما يعني فهمت. لا طالع لا ديالك، لا خلاص نحيد لك المونطاج، نحيد لك المونت. النوع واش تقول فورما؟ النوع اللي كيعجبك. لا انت النوع اللي كيعجبك وين كيما كانت. المهم ال type ديالك في الدريات. هو ال type هنا في النهار ما عزيز عليك emo. عرفتي emo؟ النوع ديال emo عرفتي emo صلايخ. المهم هادوك normal ما كانش الملج وما كانش اللي هونج وما كانش هذاك الشيء، ما كاين حتى حاجة. ايوا نقول لك اللي كاين. واش علاش المراة دائما كنتشوفوا فيها غير الجسد ديالها؟ هو الجسد هو كلشي، هو كلشي. حتى واش نعس حدا خوشيبه خويا هاد النوع هذا كتلقى خويا كيفطر بالكرعين تقليه ما دويش معاه. غادي داوك الملج اخويا. غلط دارت هذيك الصحفية سولات. حنا باغيين الملج وباغيين الملجه. كاينه الملجه يا خلينا من داكشي ديال الله عليك يا عوض. تلبس شي فستان لا اللي ملج. الملج ما كاينه. اش كيعجبك اخو مصطفى؟ والملجه ديك الملوك عشيري واعر ديك عوض الراجل. حيت الرجالة ما بقاوش في هاد الوقت. الرجالة ما بقاوش في دارهم. خويا اللهم بارك. دقه دقه ناضي دقه الصراحة خويا دقه. كلشي ماشي بحال بحال، البنات كيبان المايك، البنات ماشي بحال بحال، الدراري ماشي بحال بحال، كاين فيهم انواع فهمتي. هي جات ما كلشي دابا هي فهمتي بحال حنا خلينا من داكشي ال sarcasme والضحك. غير هي حنا مالنا، حنا ماشي رجال كلشي اصلا، حنا ماشي رجال. وليش راجل والله حق مولانا وحق مولانا. واش نبدا نهوشو راجل بلا شو دقني اش افعال داكشي. حنا دابا راه خالقين دابا شحال من واحد كيصعب. المهم هذا رجال. المهم اخويا كاصلك من هنا خويا كاين برا. خويا راه عرفت انت في حي الفلاح صيفط لي localisation دابا من قبيلة كنتسنى ما صيفط ليا والو. هاي خويا location. خويا راه ماشي بحال هكا اخويا، دخل على localisation تبع الخطوات اللي قلت لك غتصيفط، راه ما يمكنش غنوصلها عندك حنا بحال هكا. عرفتي شنو مصيفط لي؟ البلاصة سميتها اللونغوص الطاليان. واش ربي من الطاليان بدا كيتعامل وانت راه باين لك ما باغيش تجي عنده اصلا. الناس اللي كيضحكوا على ال location راه براونكي راه صحيحه، يا الكالاخ يا اللي ما قاريش، يا اللي ما مسكلويش، مسكلوين مش يقولوا مسكولش، ما مسكلوشينش. مسكلوش. المهم الدراري، من بعد ما درنا الفك السفلي ديالنا بالضحك ومتعناكم ووريناكم بعض المناظر الجميلة وطرا بيناتنا بعض القسافات بيني وبين الصديق ديالي والعيبات، فكنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم وعلى الحضور ديالكم والبقاء ديالكم لحد لهاد اللقطة ولحد هاد المكان زعما. شكرا لكم بزاف، thank you so much for watching. ما تنساوش تابوناو في la chaîne، like الفيديو، ديروا شي commentaire زوين. شكرا لل invité ديالنا على الحضور ديالو، حيتاش الا ما كبرتوش بيه نتوما راه ما كاينش اللي غيكبر به، فهمتي؟ حيتاش انا صديق ديالو ديما نقولها فيه، ما تسناوش يقول لي شي لعيبة زوينة، لكن هي اللي زوينة، غير هي الدراري كبروا به في كومونتيرات وقولوا لي واش بغيتو تبقاو تشوفوه في الفيديوهات الماجيين ان شاء الله باذن الله تعالى. و قول شي كلمة قبل ما نسالي. dédicace ليكم هنايا وتحياتي للناس ديال امان DRH، ناس دراري ولاد صغار، امهات والاباء. و dédicace لصاحبتي فاطمة. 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 فاطمة ولا حيد. فاطمة. ان شاء الله والدراري نشوفكم فيديو. Peace.